قلت لكم البنات، انا كنتعاود معكم بحال جالسة مع صحاباتي، قسما بالله. On compte pas changer de maison وهذا، حيت الصراحة واخا حنا في دار بوعزه ما ساكناش بعيده، ماشي في داك دار بوعزه لداخل وبعيد. وهذا دار بوعزه زوينه، الجو غزال et l'école ديال mes enfants زوينة قسما بالله وقريبه ليا و tout ce que vous voulez، فهمتوا؟ بالعكس، انا ماشي بغيت نبدلهم حيت ما عجبانيش l'école، au contraire، c'est juste que c'est le papa qui insiste pour que les enfants يديروا le même. انا كن démaquiller نيليا les paillettes اللي درت لها. قلت لكم le papa il insiste pour que les enfants يديروا le même système اللي دار هو، d'accord؟ Et c'est tout، هادشي اللي كاين. Mais ان شاء الله زعما si on compte changer un jour غنقولها لكم، ندير لكم الدار في انستغرام. تخيلوا مهدي قتلني قتلني، ما عندوش مع هادشي. داكشي علاش مبقيتش نبغي نصورو لكم بزاف وداكشي، par respect خدمتو لي la famille et tout. وليتي يقولوا لي علاش ما تتبينيش ta belle-famille. نقول لكم علاش، la story.